وعليكم السلام. بدك تعطيني اسم بنيه ما تحبها وليش؟ رسل. ليش؟ وجهها مشعب. اقول لك اعطيني اسم بنيه ما ترتاح له. لا ابوي. ليش؟ عوفني، الرجال كان يحبني والحمد لله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اسم بنيه ما ترتاح له. ام حسن. ليش؟ ما ارتاح انا كلش يوم جابت حسن. إيه، سوي سحور. السلام ورحمة اريدك الله. تذكر لي اسم بنيه ما ترتاح له وليش؟ اسم بنية ما ما ترتاح ارتاح لها وليش؟ إيه. سعاد. ليش؟ ما له معنى. سعاد شنو يعني معناته؟ هسه كوثر، فاطمة، زهراء، شحالاتن؟ ايه سعاد. مو حلو. اعطيني وحدة مسوي اسمها سعاد من عندنا. ماكو سعاد. بس انا اشوف حلو اسم سعاد. لا انا ما يعجبني سعاد. والله. لا اسم سعاد. واي وحدة اسمها سعاد خط غير اسمها رجاء. سعاد غير اسمك. غير خوش؟ اسمك. اسمك مو حلو. رحمة الوالديك. عليكم. عليكم السلام. اريدك تعطيني اسم بنيه ما ترتاح له وليش؟ والله الصراحة اسم بنيه ما ارتاح لها، صادفتني بتركيا. شنو اسم؟ بنيه اسمها عائشة. ليش؟ الصراحة اخذت من عندي 200 دولار وما تمت الصفقة بيني وبينها لان كان بيننا عمل. خمطت فلوسك وطلعت. اي، وهذا الاسم اصلا يعني نشاز، يعني الصراحة ما نرتاح له معنى؟ اي ما له معنى وما نرتاح له بصورة عامة، يعني هاي الصراحة والله. عليكم السلام. اريدك تعطيني اسم بنيه ما ترتاح له وليش؟ اسم زينب. ليش ما ترتاح له؟ بعد تحسه مو حلو؟ مو حلو من الله. خاف هاي حبيبتك وطاقتك بوري. لا مو العباس عليك. لا. اه. والله. ما قد ابوك. لا مو عن ابوي والله. بس مو ليش ما هيك. ترتاح له؟ اسم زينب حلو. بعد. والله. والله ما قد ابوك. مو عن ابوي اقول لك. بما انه هاي رابع مرة ما ادري خامس مرة اسوي وياك لقاء. لا ثالث مرة. لا ثالث مرة؟ ايه. اريدك تعطيني اسم بنيه ما ترتاح له. زهراء، نورة، بنين، سارة، هذا من الله ما ارتاح لهن ومشكلتيات. يعني تحس يعني هيك؟ قثيثات، كل شيء ماكو، هذا ما يفيده. مو اكيد مو الكل بس اكثريتهن. هذه اسامي تحسها ما ارتاح لهن، قثيثات من الله، ويحبون يسوون مشاكل، يخربون بين البيوت، بس يريد يحجن. يلا شكرا جزيلا. حبيبي. السلام ورحمة الله. اريدك تعطيني اسم بنيه ما ترتاح له. اسم بنية، والله عندي اسم بنية اسمها شلة. شله؟ ايه. ليش ما ترتاح له؟ ما ارتاح لها بعد من اسمها. يعني شله غريب. ايه يعني اسم مو ما ضايق حلو، مو حلو. شكرا جزيلا. حبيبي. عليكم اريدك السلام. تعطيني اسم بنيه ما ترتاح له وليش ما ترتاح له؟ اسم زهراء. ليش ما ترتاح له اسم زهراء؟ احسه حلو. لا يا حلو، هسه هذا هم اسم لو بيدي اكضه واحرقه. وحق الزهرة هيك اكله اكل. ايش قد اضوج منها؟ بعد اضوج منه مو بيدي، كرهته كره ما ينوصل. حق الله الزهرة. يساعدك.